سنة 74 مسلحين ثوريين خطفوا بنت أغنى أغنياء كاليفورنيا، كان اسمها باتي هيرست. ما كانتش المشكلة ساعتها ولا القضية هي باتي رجعت ولا ما رجعتش، اتدفع لها فدية ولا لأ، مش دي الفكرة خالص. المفاجأة ان باتي حبت افراد العصابة جدا، فبقت فرد منهم، وبقت كمان بتساعدهم في السطو المسلح بتاعهم وعملياتهم الكتير جدا، لحد ما فجأة اتقبض عليها واتسجنت. في المحاكمة محامي الدفاع قال ان هي حصل لها غسيل مخ من افراد العصابة، وان هي اتصابت بحاجة اسمها متلازمة ستوكهولم. يعني ايه متلازمة ستوكهولم؟ وهل فعلا ده سبب منطقي ولا لأ؟ ويعني ايه اصلا حد يحب الخاطف بتاعه؟ ده ممكن يحصل ولا لأ؟ هنناقش كل ده النهاردة مع ندى معلمين الفرنولوجي، اول تشانل فيسبوك بيج بتنتقد الافلام والمسلسلات من وجهة نظر علم النفس وتحليل الشخصيات. اول مرة ظهرت فيها متلازمة ستوكهولم كانت سنة 73 لما جان إريك وزميل لي قرروا ان هم يطلعوا يعملوا عملية سطو على بنك اسمه كريدت بانك. البنك ده كان موجود في ستوكهولم، عشان كده هي اسم المتلازمة باسمها. لما راحوا لو 4 افراد احتجزوهم وخدوهم رهائن، وفضلوا حابسين ال4 دول معاهم لمدة 6 ايام. في ال6 ايام دي اتكونت ما بينهم علاقات صداقة وحب، والرهائن حبتهم جدا وتعاطفت معاهم، حاجة كده شبه فيلم حلق حوش. وفعلا حد من الرهاين قالت لك لا احنا مش هنخرج من غير العصابة، واحنا عايزين تأمين لينا احنا وهم. وجان اللي هو اصلا خاطف قال لك احنا عايزين عربية تمشينا احنا والرهائن مع بعض عشان ما يتعرضوش لأي مساءلة ولا يتعرضوا لتحقيقات. من هنا ظهر مصطلح متلازمة الستوكهولم، واللي اطلق عليها الاسم ده هو الطبيب النفسي والباحث في علم الجريمة اسمه نيلز بيكبارت. بعدها العالم فرانك أوشبرغ قرر ان هو يدخل اكتر في المتلازمة دي ويعرف اسبابها ايه بالظبط، فوضح القصة كالاتي. تخيل كده ان انت مخطوف في مكان طبيعي، اول حاجة هتحسها الرعب والقلق، وبتبقى متأكد وواثق 100% ان انت في اي لحظة ميت، مفيش اصلا احتمال ان انت تخرج عايش. شوية ويبدأ عندك الاحساس الطفولي يظهر، انا ما ينفعش لا اكل ولا اشرب ولا اتنفس ولا اتحرك الا لما حد من العصابة يأذنلي الاول. بعدها بتبدأ العصابة تعمل اعمال او تعمل تصرفات تبان ان هي تصرفات خير، زي انه مثلا يجي يديلك اكل او يديلك حاجة تنام عليها، زي ما حصل في مسلسل لا كاسا دي بابيل. فانت بتلاقي نفسك تلقائي اللي المفروض بتاخد حق من حقوقك، بتحس كده بالشكر وبالعرفان انه بيديلك امل في ان لسه في حياة تاني، او ان انت مش هتموت دلوقتي على الاقل. فبتبدأ بدل ما تشوف ان هم اللي خاطفينك وهم اللي حاطينك في الموقف ده، لا دول طلعوا طيبين كمان وبيدوني حاجات ومش هيموتوني دلوقتي. فالعالم أوشبرغ بيقولك ان الخاطفين بيخلوا الرهائن حاسين بشعور ايجابي ناحيتهم، بيرفضوا فكرة ان العصابة هي سبب الموقف اللي هم فيه، لكن بيقتنعوا بفكرة ان العصابة دي منحتني فرصة تانية للحياة، هم كان في ايديهم يقتلوني بس هم ما عملوش ده، فبيحسوا بالامتنان والشكر. لكن بيأكد على ان حالة حدوث ده نادرة جدا، مش كتير لما بيحصل، ونادرا لما بيحصل موقف زي ده. تعالوا نرجع تاني للبنك وال4 مخطوفين اللي كانوا فيه. بعد سنة من الحادثة الصحفي الامريكي دانيال لانج استضاف ال4 المخطوفين، واستضاف برضو ال2 افراد العصابة علشان يتكلم معاهم في لقاء صحفي عن شعورهم وعن ايه بالظبط اللي حصل. المفاجأة كانت ان ال4 المخطوفين كانوا لسه بعد سنة عند نفس قرارهم، بيتكلموا بلطف جدا وبحب جدا في ال2 اللي خطفوهم، وقد ايه هم كانوا لطاف قوي معاهم. يعني مثلا واحدة قالت ان هي عندها فوبيا الاماكن المغلقة، فلما حد من العصابة عارف كده وطلبت منه ان هي تعبانة قوي، سمح لها ان هي تخرج من القبو اللي هو حابسهم فيه وتتمشى شوية في المكان وترجع تاني علشان تفك وتهدى من الفوبيا والخوف والرعب اللي جواها. فهي شايفة ان ده كان لطف كبير منه وانها حاجة محترمة وتقدر وتحترم. وواحد تاني من المخطوفين قال انه بيشكر جدا فرد من افراد العصابة، عشان في الاول كان مقرر ان هو هيضرب عليه نار علشان يثبت للشرطة جدية ان هو فعلا هيقتل الرهائن واحد ورا التاني، لكن بعد كده لما حس انه خايف وعده ان هو مش هيضرب عليه نار الا لما يبقى سكران تماما عشان ما يحسش بالوجع. اللي هو انت بجد؟ على العكس تماما كان رأي العصابة، يعني برغم كل الحب اللي الرهائن بيحبوا ليهم ده، الا ان واحد من افراد العصابة اللي كان اسمه ألسون قالك ان كل ده كان بسبب الرهائن وكانت غلطتهم اصلا.
هما اللي كانوا ما بيرفضوش حاجه احنا بنقولها وبيسمعوا كلامنا في كل حاجه. ليه ما حدش فيهم كان سبب ان انا اهاجمه؟ ليه وقفوني وتصرفاتهم خلتهم مش قادر ان انا اعمل لهم حاجه؟ كانوا بيجبرونا نعيش معاهم علاقات صداقه وحب وتفاعل، ما كانوش سايبين لنا فرصه ان احنا نعمل معاهم اي حاجه خالص. هم سبب ان احنا محبوسين دلوقتي، وهم سبب كل الغلط ده، وبداوا كمان عايزين يشركوهم في الغلط معاهم ويتحبسوا زيهم بالظبط. لحد دلوقتي مفيش معايير محددة اتفق عليها علماء النفس لمتلازمة ستوكهولم. حتى لو دورت في دليل الصحة النفسية، سواء الدليل الإحصائي والتشخيصي للأمراض العقلية أو دليل ICD المختصين بالأمراض النفسية، مش هتلاقي المتلازمة دي ليها أي أثر ولا أي حد متكلم عنها. لكن جزء كبير تاني من علماء النفس اتفقوا ان الموضوع مهم، وان ممكن نربط شوية أحداث من اللي بتحصل حوالين العالم ونقدر فعلا نعرف ايه اسبابها او نعرف ايه المعايير بتاعتها اكتر، بحيث ان هي ترقى ان هي تتحط في الدليل. ممكن تكون متلازمة ستوكهولم نادرة الحدوث جدا، بس تعالوا كده نبص احنا نفسنا بنعمل ايه واحنا بنتفرج على التلفزيون. اللي بيحصل مثلا زي ما بنتفرج على مسلسل ب100 وش او لكاس دي بابيل او حلق حوش او افلام ومسلسلات كتير جدا، بتلاقي انها بتركز على الجانب الطيب في الراجل المفروض طالع شرير. فبدل ما ابدا انا اتعامل معاه على اساس ان هو شرير واي موقف يعمله غير مقبول واي حاجه خير بيعملها دي ما تعتبرش خير، ده يعتبر بيجملها، لا، هتلاقي ان الافلام والمسلسلات دي بتخليك تتعاطف معاهم، بتخليك تقول طب بص هي كانت اصلا ظروفه ايه، طب هو اصلا ما كانش قدامه غير كده، طب ما هو بيعمل تصرفات طيبه، اصل الخير اللي جواه بيطلع غصب عنه. فبتلاقي ان ممكن كتير جدا مننا يتعرض للمتلازمه دي برغم ان هي نادر لما بتحصل. فنحاول ان احنا نفصل حتى واحنا بنتفرج على التلفزيون او السينما، نفصل ما بين ان ده شخصيه شريره ماليش دعوه بكان ايه تاريخها. الموضوع مش ان انا لازم اتعاطف معاه ولازم يبقى عندي انسانيه او هو ما كانش قدامه غير كده، لكن الموضوع ان انا لازم يبقى عندي مبادئ واضحه وثابته ابدا اتعامل معاها. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، وما تنساش تكتب لنا كومنت علشان نكمل معاكم ايه فيديوهات تاني وايه ظواهر تانية عايزين ان احنا نتكلم عنها. شكرا لكم واشوفكم المره الجايه.